مين فينا ما اتحطش في الموقف ده؟ عايز مفك او اتنين نوع صليبه وعمال تدور وتدور تطلع كل الاشكال والمقاسات ما عدا الشكل اللي انت عايزه. بس خلاص اتحلت. بوش PSR سيلكت. اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه مع بعضينا. زي ما عودناكم بتقديم كل جديد ومميز، هنقدم النهارده اضافه جديده مش بس للورشه، للبيت وللمكتب والمحل وحتى المطبخ. هنشرح النهارده مميزات وامكانيات وعيوب اخر ابتكارات شركه بوش العالميه PSR سيلكت. انا سميته سيلكت عشان الاختصار، لانه مش دريل ومش شنيور، ده اختراع يا كوتش. يلا بينا نبدا مع بعضينا. فكرة السلكت ده انه بيوفر عليك شنطة معدات مليانة مفاتيح ومفكات إلين، بحيث ان كلهم يكونوا متجمعين في مكان واحد، شبه مسدس الساقية بتاع افلام الويسترن الامريكي، بس بتختار السلاح اللي انت محتاجه وتشتغل بيه. يعني معاك دستة من رؤوس المفكات، 12 نوع مختلف، اكيد هيكفوا كل المتطلبات اللي انت هتشتغل بيها. تعالوا بقى نتكلم عن المميزات. اول ما يلفت نظرك في شركة بوش عموما هو اهتمامها الشديد بالتغليف. يعني تلاقي العدة جاية في بوكس حماية بلاستيك مدعم وقوي، مش بوكس بقى كرتون والكلام ده، ومقفول بطريقه تاكد لك انه المنتج الاصلي. وكمان هتقدر تستعمل الشنطه دي في نقل المعده من مكان لمكان، او حتى السفر بيها وشحنها لمكان تاني وانت مطمن على سلامه اللي جواها. نرجع بقى للجهاز نفسه. خفيف الوزن انما قوي جدا، بلاستيك مدعم ويحسسك بالقوه. اظن انه متفصل عشان يحسسك انه امتداد لايدك نفسها. جزء المطاطي اللي في الايد مرسوم على افضل وضعيه مسك، سواء كنت ايمن او اعصر، شطلاوي يعني، معمول عشان يمنع الانزلاق في حاله التعرق مثلا، بالاضافه لقوه المسكه نفسها. الجزء العلوي من السلكت ده متقسم 3 اجزاء. اولا الجزء الخاص بالشحن والحركه، سهم امامي يقول لك ان السلكت هيلف المسمار للربط، وسهم خلفي يقول لك ان السلكت هيلف المسمار للخلف او للفك يعني، والمربع الصغير ده مرسوم عليه علامه الشحن الشهيره، بيقول لك ان البطاريه مشحونه كويس لو منور اخضر، او البطاريه عايزه شحن لو بينور احمر. ثانيا الجزء الخاص باختيار سلاح معين، عدسه مكبره بتوضح جدا السلاح اللي مستعد لانه يطلع من المسدس. كمان في اضاءه داخليه عشان توضح السلاح نفسه. بصراحه حركه حلوه جدا موضوع العدسه مع الاضاءه، تضغط ضغطه بسيطه على زرار التشغيل، اللمبه الداخليه تنور ل 20 ثانيه، تختار السلاح وتشتغل بيه. ثالثا الزرار الاحمر ده عشان لما تختار السن اللي هتشتغل بيه تزق الزرار هيطلع السن من راس السلكت. نيجي بقى لباقي جسم السلكت. اولا دي الساقيه او البكره اللي بتختار منها السن اللي هتشتغل بيه، بلاستيك بملمس مضلع عشان يبقى سهل تلفها. عاجبني شكلها جدا بصراحه، حاسس ان معايا ورشه كامله في ايدي. كانوا ممكن يعملوها لون غامق بدل الشفاف وانت تختار من العدسه، انما اظن هم قاصدين يحسسوك ان الجهاز معمر وجاهز لكل انواع الشغل. ثانيا في كمان الزرار ده، اظن اي حد عنده شنيور كهربائي لاسلكي يعرفه، لانه وهو طالع كده الجهاز بيدور في اتجاه الربط، انما لو عملناه الناحيه الثانيه الجهاز هيلف في اتجاه الفك. ثالثا الزرار الرئيسي في المسدس طويل عشان تشتغل عليه بصباعين، وحساس جدا لان ضغطه بسيطه منه بتنور لمبه الليد الاماميه عشان توري لك المكان اللي هتشتغل فيه قبل ما تبدا الشغل، والضغطه الثانيه يبدا السلكت في الدوران حسب الاتجاه اللي انت محدده. وبص الحركه دي، لو المسدس متعمر وجاهز ان انت تشتغل بيه، ضغطه صغيره بتنور لك لمبه الليد الاماميه. انما لو انت لسه بتختار السلاح، ضغطه صغيره هتنور الجزء الخاص باختيار السلاح. بصراحه قمه الدلع والاحترافيه. نيجي بقى لامكانيات السلكت. طبعا الجهاز فيه امان انه ما يشتغلش غير لو طلعت منه السن اللي هتشتغل بيه، يعني وانت بتختاره وبتلف السنون مش هيشتغل معاك الجهاز ابدا، انما لو اخترت سن وطلعته الجهاز هيبدا يشتغل معاك. اكتشفت القيمه الحقيقيه للسلكت ده لما جيت افك طبله باب سكوريت زي دي، فيها نوعين من رؤوس المسامير، واحد بيتفك بإلين والتاني صليبه. بدل بقى ما تاخد معاك طقم مفكات صليبه وعلبه مفاتيح إلين، اشتغلت بالسلكت. بصراحه فرحت بيك جدا وحسيت انه اختراع مفيد فعلا. انت معاك 5 مقاسات صليبه و3 مقاسات إلين، واللي فرحني بيه اكتر واكتر ان السنون الاصليه اللي جايه من السلكت تقدر تغيرها حسب طبيعه شغلك، تقدر تخليهم كلهم سنون صليبه مقاسات مختلفه، او نصهم صليبه ونصهم إلين. انا شخصيا فرحت جدا لما لقيت فيهم سن لراس مسمار النجمه، لاني على طول بستعمله،
بس هبقى اضيف عليهم سن راس المسمار المربع عشان برضه بحتاج له كتير. وهتلاقوا ظهر فوق دلوقتي الدايره البيضاء وفيها حلقه مهمه جدا عن انواع المسامير، اتمنى اللي ما شافهاش يبقى يقول لنا رايه فيها. ميزه كمان في الجهاز، اظن ان بوش راعت المره دي النص الحلو من المجتمع، يعني لما تكون اداه بالشكل ده والسهوله دي اظن هيكون مساعد قوي جدا لكل ست بيت لو جت تفك مسمار او احتاجت تركب حاجه بسيطه في المطبخ. جهاز عملي جدا وسهل الاستخدام وخفيف الوزن ومريح ومليان بدائل مختلفه. طبعا بطاريته الليثيوم ايون 3.6 فولت من اجود الانواع وبتقعد فتره طويله جدا بدون شحن. نكمل بقى امكانيات الجهاز. هنستعمل خشبه 3 بوصه في 3 بوصه، ودي مجموعه مختلفه من رؤوس المسامير. ده الراس الفيليبس او الصليبه العاديه، ودي الصليبه الستانلس القمع، وده مسمار النجمه، وده الراس المربع، وده صليبه عاديه بس براس قبه او دائريه. وهنربط بقى كل الانواع دي بالسلكت ونشوف هيعمل ايه. السلكت قوي لدرجة انه غرز المسمار النجمة بالكامل في الخشب. الحقيقة ان السلكت ممتاز الصراحة ومريح جدا في مسكة الايد، انجز معايا الشغل في وقت مميز. نيجي بقى للعيوب. الحقيقة ان اول مرة شفت الجهاز كان بأحد معارض الاجهزة الكهربائية، وحاولت ان اشيل الراس المستعملة ما قدرتش. قلت ايه المصيبة دي؟ يعني افرض الراس تلفت من الشغل او اني محتاج اركب راس نجمة او مربعة، ده ايه الاداة العقيمة دي؟ بصراحة كنت ناوي اتكلم 4 ساعات عن العيب ده، انما بعد كده اكتشفت اني كنت غلطان جدا. السلكت بيتغير له الرؤوس الخاصة بيه، التصميم بتاعه ان فيه مغناطيس سوبر بيمسك الراس انها تقع من السلكت، مغناطيس قوي جدا بحيث انك تبقى مطمن ان مستحيل الراس تقع او حتى تطير من السلكت اثناء الشغل. كل اللي عليك انك تشد الراس وتركب اي راس انت محتاجها، وكمان تقدر تركب اكستنشن تطويل لو محتاج انك توصل لمكان ضيق في الشغل. تاني عيب في السلكت ده انه يعتبر غالي نسبيا، يعني على موقع امازون سعره حوالي $50، في مصر سعره تقريبا 1400 جنيه، في السعوديه مش غالي قوي سعره 340 ريال، بس بصراحه يستاهل، وفر وقت ومكان ومجموعه ادوات وزحمه، يستاهل. ارجو ان حلقه النهارده تكون عجبتكم واستفدتم منها. السلكت ده هيبقى صاحبي من هنا ورايح ان شاء الله. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم، وكالعاده مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.